إدارة الوقت بقت حاجة مهمة جدا وكلنا محتاجين ليها، وكمان انت لو ضيعت ساعة أو 2 مش هتقدر تعوضهم، وعشان كده لازم تنظم وقتك بشكل صح عشان تزيد من انتاجيتك وكمان وقتك ما يضيعش. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده الفيديو بيتكلم عن ازاي تدير وقتك بشكل صح، بس قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب، ويلا نبدأ. اول حاجه حدد مهامك او اهدافك في اليوم واعمل لها وقت بدايه ونهايه. يعني وقت النهايه ان انت تعمل لها وقت ان المهمه دي لازم تخلص في الساعه كذا، يعني تعمل لها ديدلاين. يعني الديدلاين ده بيحط عليك ضغط، والضغط ده بيخليك ان انت تنجز اكتر، يعني ضغط ايجابي. وانت لو عملت المهمه من الساعه عملت لها وقت بدايه بس ما عملتلهاش وقت نهايه، مش هتعرف تحكم يومك. وكمان المهمه ممكن تقعد فيها كتير جدا، والوقت 3/4 ممكن يضيع في اي حاجه، يعني مش في المهمه اللي انت عايز تعملها. فلازم تعمل لمهامك ديدلاين، وان انت تحدد اهدافك بشكل صح، وما تحطش اهداف خزعبلية في اليوم، يعني اهداف سهلة ان انت تحققها في اليوم. يعني ما تقولش اقرأ 70 صفحة في الكتاب، مثلا 10 صفحات. لو انت لسه بادئ ممكن تقرأ 5 صفحات كبداية، وبعد كده تبدأ تطور، بس مش يعني ما تاخدهاش 70 صفحة. يعني ممكن 70 صفحة دي مثلا على مدار اسبوع او نص اسبوع، يعني على حسب قراءتك انت بتقرأ كتير او قليل. فحدد اهدافك بشكل صح. بعد لما عملت كل الحاجات اللي انا اتكلمت عليها من شوية، اكتب المهام اللي انت قلتها او اللي انت قررت ان انت تعملها في يومك في ورق. ولو انت بتفضل ان انت تكتبها على تطبيقات من تطبيقات ادارة الوقت، ممكن تكتب على تطبيق نوشن او جوجل كيب او تكتب. بس انا بفضل 2 اللي هما جوجل كيب ونوشن. وجوجل كيب بستخدمه في المهام اليومية، انما نوشن بستخدمه في المهام السنوية مثلا، او الاهداف السنوية بشكل ادق. وبرضو الاهداف الاسبوعية اللي انا بكون عايزه انجزها في اخر الاسبوع. يعني في اول اسبوع بعمل قائمه مهام السبت، وبعمل قائمه مهام الاسبوع كله. بشوف بقى باجي على اخر الاسبوع بشوف انا عملت مثلا كذا او كذا او كذا. تاني حاجة وهي تحديد الأولويات. وتحديد الأولويات دي حاجة محتاجينها جدا. ليه؟ لأن انت مثلا لو خليت مهمة مش مهمة أو قبل مهمة مهمة، انت كده بتخلي تركيزك للمهمة اللي انت عملتها أول حاجة، فما بتكونش بكامل تركيزك في المهمة الكبيرة. فلازم تحدد أولوياتك. طب هتقولي أحدد على أولوياتي على حسب ايه؟ أقولك حدد أولوياتك على حسب مصفوفة ايزنهاور، او ان انت تستخدم مصفوفة ايزنهاور ان انت تحدد أولويات. طب ايه هي مصفوفة ايزنهاور؟ مصفوفة ايزنهاور دي عبارة عن مربع متقسم ل4 أقسام. أول قسم غير عاجل ومهم، تاني قسم غير مهم وعاجل، تالت قسم غير مهم وغير عاجل، رابع قسم هو أهم قسم مهم وعاجل. فأنت بتيجي تكتب مهامك اللي انت حددتها في جنب، وبعد كده تعمل المربع وتقسمه ل4 أقسام اللي احنا قلناهم، وبعد كده بقى ترتبهم على حسب أولويات. ودي صورة بتوضح اللي أنا قصدي عليه. مصفوفة ايزنهاور دي هتساعدك جدا ان انت تنظم مهامك، وان انت تبدأ بالمهمة المهمة قبل المهمة الغير مهمة. تالت حاجة استخدم تطبيقات إدارة الوقت. تطبيقات إدارة الوقت دي بتساعدك جدا ان انت تنظم يومك. وانا برجح جدا 3 تطبيقات، وهم اسانا وتريلو ونوشن وجوجل كيب. انا عن نفسي بستخدم نوشن. في الاهداف السنوية وفي الاهداف الاسبوعية. فاللي انا برجحهم اللي هم ال3 اللي انا لسه قايلهم، انصحك جدا بيهم. والباقي يعني ممكن تخدمه برضو، بس مش هيكون يعني بمدى قوة التطبيقات دي. رابع حاجة وهي تقنية البومودورو. وفي تطبيقات كتيرة من خلالها تقدر ان انت تنفذ تقنية البومودورو. انا كنت بستخدم تطبيقين، او انا لسه بستخدم منهم تطبيق. بس في تطبيق في البدايه انا كنت بستخدمه اول لما عرفت تقنيه البومودورو كنت بستخدمه، بس مع الوقت استخدمت التطبيق التاني. التطبيق الاول فورست، والتطبيق التاني صاله الانجاز لليوتيوبر علي محمد علي. وما شاء الله يعني انا برجح جدا وبشده تطبيق صاله الانجاز عن تطبيق فورست. وتطبيق صاله الانجاز مش بيخليك بس تنفذ تقنيه البومودورو، في تقنيات كتيره جدا. مثلا اول واحده 5 دقايق، تاني واحده 10 دقايق. يعني بعد ال30 انا يعني مش بنصحك بيهم. انت يعني كده انت هتبدأ ان دماغك ما تركزش قوي في المهمة اللي انت بتعملها. فانا انصحك من 5 دقايق ل 30 دقيقة. 5 دقايق للراحة، والربع ساعة بقى براحتك. يعني انت كل حاجة على حسب استخداماتك، او ان انت تعرف الحاجة دي بتاخد من متوسط كام لكام دقيقة، وعلى اساسها ان انت تحدد تايم ليها.
تجنب المشتتات، والمشتتات اللي انا قصدي عليها زي الموبايل او الاجهزه بشكل عام. وده يخليك ان انت بدل ما تخلص المهمه في ساعتين هتخلصها في ساعه او في ساعه ونص. وده هيخليك بدل ما انت برضو كنت هتخلص نص مهامك في اليوم، هتخلص مهامك اللي انت حددتها في اول اليوم او اللي انت حددتها قبل ما تنام. ودول اكتر وقتين انا برجح فيهم ان انت تحدد مهامك، هتنجز مهامك كلها. خد راحه. وفي واحد هيجي دلوقتي ويقول لي طب انا عملت ايه؟ ما انا كنت بضيع وقتي مثلا في المشتتات زي الموبايل، انا اخدت راحه برضو انا ضيعت وقت. هاجي وهقول له ان انت كده مش بتضيع وقت، هي دي حاجه لازم تعملها. نفس الواحد ده برضو هيقول لي طب ليه لازم اعملها؟ اول حاجه عشان تتجنب الضغط والارهاق، وتاني حاجه عشان تزيد من انتاجيتك. ونفس الواحد برضه هيجي يقول لي طب اخد راحه قد ايه؟ هقول لك روح شوف الفيديو اللي في الاي هنا او هنا او تحت في اللينك. كمان فوق كل النصايح دي، حاول ان انت تستغل الطاقة الإيجابية اللي بتكون الصبح لما بيكونش حد صاحي. ما تصحاش، مش لازم تصحى من الساعة 5 الفجر، ممكن تصحى من 7 8 9. لو انا مش عندي مدرسة بصحى 8 او 9، لو انا عندي دراسة بصحى الساعة 7. وكمان حاول ان انت اول لما تقوم تعمل تأمل او مديتيشن، ان انت تقعد كده ما تعملش اي حاجة، تقعد تستريح كده. او ان انت تعمل اي رياضة، مثلا تجري في مكانك، تعمل ضغط او بطن، يعني تعمل اي تمرين انت بتستريح ليه. وكمان حاول ان انت تقرأ اول لما تقوم اذكار الصباح، وتصلي الفجر اول لما تقوم، وقبل ما تنام تصلي قيام الليل. وتحاول برضو ان انت تنظم اذكار قبل النوم. اخر نصيحة معانا في الفيديو ده، وهي ان ادارة الوقت حاجة مهمة جدا وانت لازم تستغلها. اول حاجة عشان تزيد من انتاجيتك، وتاني حاجة عشان تحقق اهدافك. كمان حاول ان انت تعمل النصايح اللي انا قلتها لك في الفيديو ده. قول لي في الكومنتس تحت حصل لك فرق او لا على مدار شهر او شهرين او 3 شهور او على مدار سنة كاملة، براحتك المدة. وقول لي يعني بعد ما انت نفذت النصايح دي قول لي ان فرقت معاك ولا لا. بس كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو الفيديو عجبك متنساش اللايك والشير، ولو انت مش مشترك متنساش تعمل سبسكرايب قبل ما تطلع من الفيديو. وبس كده.